تخيل تسوي ادامه لسيارتك او تبدل دهن، وبدل ما تنتظر راح تلعب كل هاي الالعاب داخل ال game zone وتكون مجانيه. صار فترة ما ملوز السياره، اليوم راح نلوزها يم Gotham Service. وجراج جوثام مستوحاة من مدينة جوثام للفيلم الشهير باتمان، واكيد جراج جوثام هو المكان الانسب على مود تعتني بسيارتك. وهاي السيارة اريدك تلوز اليوم. صار حبيبي وتدلل. وبداخل الجراج كلش راح يعتنون بسيارتكم، وراح يعتنون ايضا بمنظومة البنزين واعتناء كامل بالمحرك، وعندهم ايضا تبديل الزيوت. واكيد بدل ما تنتظرون ادامة السيارة راح تروحون لل game zone وتلعبون كل هاي الالعاب وراح تكون مجانية. تخيل تسوي ادامة لسيارتك او تبدل دهن وراح تلعب، وبالاضافة الى الضيافة، وهاي كلها راح تكون مجانية. وكل هذا ادامة السيارة راح يكون عليه عرض سعره 99 الف، اما بالنسبة للزيوت راح يكون سعر للتر الواحد من 12 الى 18 الف. واكيد انا اليوم كنت يم Gotham Service اللي صاير بالكرادة قرب تقاطع عقبة بن نافع.